Je garde. تنجم تتكلم ex من les ex نتاعك اليوم تو بالتليفون عادي، معناتها تكلم ex من les ex انا نتاعك. باز ليه. اسمعني، عندي deux ex، واحد معرس واحد خاطب، انا هاني نكلمه. طب راسك اخترنا، قلنا اسامي. نكلمه المعرس خاطر خاطب مازال نفح بخطيبته. خلينا نخربوا الديار. لا، المعرس ما تدورش لا بيها. ما نخربوش باهي، نطلبوه توا راه normal. انت اللي يعرفك يعرس، يعرفك جاك به. خير من محسن عيد. باهي، نطلبوه توا، ما تقول له وينك وش عامل وكل ونسمعوه، معناتها من غير ما تقول له لا مش توحش، نسال عليك وبرا. موافقين public ولا؟ Tout de suite اتصلوا بيه، قالوا لي موجود معك توا. الو. Oui, allô. وينك، ça va؟ Ça va. هكا زيت عليا. والله استغربت الحقيقة. استغربت. حبيت نسال عليك. يصير عليك الخير. السبة. شنو هاك السبة؟ Juste جيت على بالي خي، قلت خلينا نكلمك نسال عليك، شنو احوالك، شو عامل مع مرتك. مرتي؟ اه. دخلك في مرتي انت. شنيا؟ مسلسل تسأل عليها مرتي، قلت لي. ايه يا اخي، ما هو كي نسال عليك نسال على مرتك، فيها بيس معناها. يصير عليك الخير. بي اسمعني، احكي لي عامل، ما تحبش نتقابلوا من بعد؟ تقابلوا؟ علاش نتقابلوا؟ شنو ما تحبش نتقابلوا يا اخي؟ نشربوا قهوة يا اخي، اصحاب احنا معناها، وفين مكتوبة ما نقعدوا اصحاب. اصحاب، علاش نتقابلوا؟ ما تحبش تقابلني معناها؟ صدقت فوت الموضوع وانت تقول لي نتقابلوا. ما صدقت فوتو معناها، مازلت ما نسيتنيش؟ يا ودي جميل هو انت. باهي، من الاخر نتقابلوا من بعد ولا عندي حاجات نحب نحكيها؟ الحمد لله، انا ومرتي لاباس الحمد لله، tout va bien، مريقل. انت ça va لاباس؟ احنا اصحاب، normal كان تقابلنا، en plus حاجة باش نشارك في حاجات. ايه شوف يا اهلين، اصحاب نتاع شنو حوالك، شو عامل، لاباس، اكثر من باش نتقابلوا باش تحل بيبان اخرين. بيبان اخرين كيما شنو؟ واني كيما قلت لك ما صدقت فت الموضوع معناها، فهمت؟ نعرف عليك كيما شنو، ما نعرفش يعني علاش تحب تقابل نتقابلوا. بي اسمعني، ظهر لي انت قاعدة تجبد عليا وفهمتني بالغلط، فهمتني بالغلط. اني juste حبيت نقول لك راني باش نعرس ونتخطب على قريب، وحبيت نعرفك بال fiancé نتاعي الجديد، انت t'as pas voulu ça، لا غلط. ايه قلت لي انت علاش تحب نتقابلوا، ما قلتليش. هاو معاك، هو هاو معاك. تحب تعرفني عليه، مرحبا. هاو معاك، هاو معاك، هاو معاك، juste pour te prouver، هاو معاك. اهلا. اه. Ça va؟ ايه ça va. بس ما تحبش مع قهوة؟ على عينيا راهو، ما يصيرش، ما عندي حتى مشكله، الطاولة. خطيبه؟ انت خطيبه؟ خطيبها و prochainement راجلها. تختيري انت، تختيري ولا احسن حاجة عملتها، احسن حاجة عملتها. فما frein بجنبنا في المزاسيس، frein بجنبي. اسمعني، اسمع اسمع اسمع، اختك منها، اختك منها، ما تقابلوش انا وياك؟ نتقابلوا انا وياك. وين نتقابلوا؟ وين نتقابلوا؟ انت خطيبه نتقابلوا خويا. يلا مالا à toute. اسمع. À toute يا سيدي. رد بالك منها المسبوعه مرتك هذيك. مسبوعه؟ باهي، تجيبها معايا المسبوعه. جيبها معاك، مش مشكل. منك برا. تو نتلفوها، يلا هاي bye bye ياي. يا bye bye. هاي bye، ارقد ها. انا باش نرمي. يلا bisous، مرقد يا السلعة يا كرة.